غنبداو ال review ديالنا الخوت بالقدام ديال الطوموبيل. كما كتشوفوا عندنا les optiques هنايا LED، تبارك الله واعرين. داسيا هنايا كما كتشوفوا، les antibrouillards، calandre عاوتاني هنايا زوين بزاف. ومازال كاينين ال facelift ديالها اللي كيجي هنايا اللوغو ديال داسيا باللوغو جديد. اجي ندوزو دابا les jantes ديال الطوموبيل. les jantes تبارك الله زوينين بزاف. عندنا des jantes كيجيو ب 16 pouces aluminium. كما كتشوفوا الجنب ديال الطوموبيل تبارك الله في هاد الداسيات اللي خرجوا دابا جداد من 2020، 2022، 2023، زادوا في الحجم ديال الطوموبيل في القدام والجناب ديالها. وتبارك الله حتى ال design ديالها من 2022 ودابا راه خرجوا 2023 facelift ديالها حتى هما واعرين بزاف. كما كتشوفوا الطوموبيله كتجي متيسعه. هنا عندنا عاوتاني ال réservoir، كما كتشوفوا ال design ديالها صراحة زوين بزاف. ندوزو دابا اللور ديال الطوموبيل. كما كتشوفوا اللور ديال الطوموبيل عندنا هاد les optiques هادو اللي بداو كيجيو في الداسيا جداد. كاين اللي كيكونوا LED وكاين اللي كيكونوا عاديين، ولكن تبارك الله ال style ديالهم كيبانوا فحال LED. عندنا هنايا عاوتاني signature ديال الداسيا. المالا راه ما نهضرش لكم على المالا، المالا راه ماشي متيسعه، راه XX large ومتيسعه والخوت، والمالا الخوت ومتيسعه. داسيا بلاتي تصفيقات حارة على هاد المالا هادي، فكرات فينا. شوف دارت لك docker docker ف لوغان هو متيسعه والله متيسعه الخوت. عرفتي شحال راه بزاف. راه هنايا عندك ثلاثة ديال الناس يتسرحوا. عرفتي شحال من باليزه هنا؟ واحد، جوج، ثلاثه، اربعه، خمسه، ويجيو ستة فوق منهم، سبعه. متيسعه شوف متيسعه متيسعه، ما عندي ما نقول الدراري، مال اللهم بارك كبيرة. دراري قبل ما نبداو ال intérieur ديال الطوموبيل، واحد l'option اللي عجباتني بزاف، الطوموبيل كتحل اخوتها ب Face ID. انت شوف انت، ايوا ها هي تحلات، ها هي نمشي للمحداد تسدات. السحر السحر option. انت شو عاوتاني انت، ها هي تحلات، ها كتشوف وجهي كتحل سبحان الله. في ال intérieur ديال الطوموبيل الخوت تبارك الله، اول حاجة كنلاحظها هي هنايا كما كتشوفوا في ال tableau de bord ديال الطوموبيل عندنا هنايا tissu. انا كان كيتسحب لي في الاول ملي شفتها قبل ما نحقق فيها كان كيتسحب لي هذا carbone، mais ملي شفتو مزيان tissu يا الخوت تبارك الله زوين بزاف. شاد ال tableau de bord كامل. عندنا عاوتاني هنايا في البيبان كما كتشوفوا ها هو من الباب كامل هنايا عاوتاني. عندنا هنا ال volant الشهير ديال الداسيا، ولكن انا اللي لاحظت les matériaux باش مخدوم ال volant هذا ديال ال volant ديال الداسيا جديدة احسن من اللي كنا كنشوفوا في 2019 و 2018. الطوموبيله الخوت كتوفر على اي option غادي تبغيها في الطوموبيل، limiteur de vitesse، اي حاجة. عندنا عاوتاني هنايا هاد l'écran هادي tactile Android اللهم بارك. عندنا هنايا la clim، clim هانتوما كتشوفوا في الاول كان كتسحب ليا tactile ولكن هي ماشي tactile، كاين style اللي دايرين ليها تبارك الله زويون بزاف. في الجلسة اول حاجة ملي جلست صراحة les sièges زوينين، ما مبرزطينك لا في جلسه لا في والو. الصراحة الطوموبيل ملي جلست فيها حسيت بها مزيانه، ما كتبرزطكش. كنحس حتى لا كنتي غادي تكون شاد بها طريق طويلة الطوموبيل ما غاديش تعذبك. شوفوا دابا الجلسة اللور كيفاش دايرة الخوت. اللور ديال الطوموبيل مزيان، l'espace ديال من فوق راسي حتى هي مزيانه. شوف تبارك الله شحال ديال الاتساع. واللي بغيت نقول لكم هو هذا ال siège هذا راه راجع à fond، وشوف ليا الاتساع اللي عندي. ها انت انا راه تبارك الله راه مترو و80، وشوف ليا هنايا الاتساع اللي هنايا عندي في رجليا. صراحة اللي عجبتني بزاف في هاد اللوغان هادي هي الاتساع، متيسع الطوموبيل. كنتي صراحة طوموبيله ديال العائلة تجلسوا، تسافروا، صراحة طوموبيل كبيرة بزاف. عندنا هنايا واحد 12 فولت باش لا بغيتي تشارجي التليفون ديالك، وهنايا لا بغيتي تحط شي حاجة صافي. تبارك الله الطوموبيل اللور ديالها زوين بزاف، ما عندي ما نقول. Côté performance كتجينا هاد داسيا لوغان ب un moteur 1.5 توربو اللي كيعطينا 95 horsepower، une boîte manuelle، 5 ديال les rapports. هادشي اللي كاين. ما غاديش نجي نشرح لكم على les moteurs اللي كيجيو في الداسيا رونو، ولكن راه des moteurs اللي fiables ومعروف عليهم. دابا وصلنا لل partie اللي غادي نوطيو فيها هاد الطوموبيل هادي. غادي نعطيوها الخوت من ال côté ديال برا وال esthétique ديالها 7.5. Côté ديال داخل الطوموبيل الصراحة في الداخل ديال الطوموبيل غادي نعطيها واحد 9.5. شوف عجباتني من الداخل، واخا les matériaux ماشي شي حاجة، ولكن راك مخرج داسيا بواحد الثمن اللي زوين. راه ما يديروش لك l'Alcantara راه باينة الخوت فهمتيني. ولكن les matériaux باش مخدومة الطوموبيل مخدومة مزيان، اتساع تمرح مع راسك كاين اتساع فهمتي. كنعطيها 9.5 الخوت. تقريبا اول طوموبيله كنعطيها 9.5 في ال intérieur ديالها. وال moteur، ال motorisation زعما côté performance وداك الشيء كنعطيها 7 على 10. موتور معروف بال fiabilité ديالو، ما كيخسرش بزاف، خصوصا الا بقيتي غادي معاه l'entretien ديالو، ال vidange في الوقت، l'antigel. نصيحه، ما عمرك ما دير الماء الروبيني، ديما خلي في طوموبيلتك l'antigel. الا خليتي فيها l'antigel، الطوموبيله غادي تمشي معاك لواحد العمر اللي كبير وغادي تهلا في طوموبيلتك، وحتى الا بغيتي تبيعها، هذاك اللي يشريها من عندك حتى هو ما غاديش تكرفسو وغادي يبقى معاه الموتور مزيان. من هنا متابعينا كنكونوا وصلنا la fin ديال هاد la vidéo هادي. نتمنى تكونوا استفدتوا منا وديتوا شوية ديال les informations على داسيا لوغان 2022. كان معكم عبدو ميكانو، تهلاو.